من الشعر حكمة. ماريا هي أصغر بنت لم تفزع من صوت الطلقات النارية، لم يهرب من يدها قلم التلوين، لم يتغير لون الشجرة في رسمتها، لم يتغير طعم الجنة في بسمتها، لم تتبدل رائحة الورد بغرفتها، لم يتغير شيء في عالم ماريا حين انفجرت سوريا. لم تبكي لفقدان الكلبة والأرجوحة وبقايا الورد المذبوحة. ماريا لا تعرف معنى للسلطة غير مواعيد طعام القطة. ماريا هي بسمة هذه الحرب إذا تهدأ، هي رعشة أم فرحا حين يعود الولد إليها زحفا إثر مظاهرة ناسفة قتل العسكر فيها ألفا. ماريا هي صوت الثائر حين يزلزل حمصا ارحل، هي لعنة كابوس يأتي للضباط فيهرب من أعينهم دفء النوم ليخلد هذا المشهد. طفل يبكي وأب يحتضر وأم ذبحت أمس وأخت لا نعرف أين اختبأت أو أين اختنقت ومتى دفنت. ماريا هي نسمة نهر البردة منعشة تختال على السوريين فتنسيهم مأساة الموت ولو ساعة، تنسيهم صوت القصف ولون النزف. ماريا هي صوت قصيد وهمي لنزار لم يستر فيثير الناس قصيدتها ويذلون العسكر. ماريا هي أهدأ أبرأ ألطف أجمل أصغر أنضج أغجل أجرأ بنت في هذا العمر. ماريا هي أهدأ ألطف أبرأ أجمل أصغر أنضج أغجل أجرأ بنت في هذا العمر. لم يصمد عجز ذكاء البنت عن فهم الموت أمام الموت، لم يصمد عجز ذكاء البنت عن فهم الموت أمام الموت. فهمت أن بابا لن يأتي بعد الشغل ومعه الحلوى والتفاح، ولم تسأل من قد يمنعه أن يأتي. كانت قد فهمت حين احتضنت ماما صورته وبكت. ماريا تضحك لأبيها كل صباح وأبوها لا يمعن أبدا في عينيها، لا يهب الضحك ولا يسمع كي يرحمها من أن تشتاق لبسمته لو راح الشغل ولم يرجع. فأبو ماريا كل صباح يهمل بسمة ويشوه صورة فارس أحلام الطفلة. تحلم ماريا أن تصبح أما لشهيد لا تصرخ حين يجيء الناس بجثته. تحلم ماريا أن تصبح أما لشهيد لا تصرخ حين يجيء الناس بجثته، لتنفذ نصح أبيها لجميلة أم إياد جارتهم حين استشهد أمس إياد. وإياد شهيد لم يمشي يوما بمسيرة، لم يشتم سفاح العسكر، بل كان يقوم صباحا ليروح المعهد كي يدرس. يوميا كان يودع كل العائلة الناقصة أبيه ويصلي ركعتي الموت. فالطالب في سوريا لا يأمن أن يرجع يومياً للبيت، والأب في سوريا كل صباح يعطي الطفلة في توديع آخر قبلة. قبلة بابا يا ماريا وأخوها نور، والأم الواقفة بباب الشقة تسأله أن يبقى، ورجولته تأبى أن يجلس كحريم الجيران هنالك مختبئاً من خوف الحاجز أو حتى كي يحرس نور وحيداً. فأخو ماريا نور قد صار
وحيدا إذ أن الدورية قد مرت من أسبوع في ضيعتنا. نسفوا أقلام التلوين وأضافوا للشجرة خطا أحمر، والعسكر إنسانيتهم لم تأبه بالرحمة شيئا، لم يرتجعوا رغم صراخ الأم وأهل الضيعة عن مذبح ماريا. ماريا هي روح لا تهدأ وتمر بعمق الشام بباب التومة لتوزع همم الريفيين المنفيين على العالم. ماريا هي من تبعث تلك البسمة في روح الواقف في قسيون إذا لمس المشهد. ماريا هي حلكة ليل الحاجز إذ يضرم بالنار. ماريا هي هدأة حزن الأم على ولد بار. ماريا هي صحبة كل المختبئين بغار. ماريا هي دعوة شيخ منهار. ماريا هي واقع حلم السوريين بحكم ينهار. من الشعر حكمة.